السي محمد. السلام عليكم. وعليكم السلام. كي داير بخير؟ والله الا بخير الحمد لله. مزيان. وكي داير مع الطبيعه؟ اش نقول خويا، ها انت حنا في الطبيعه عايشه تبارك الله. شوف الدنيا كي زاهيه هنايا، شوف المناظر كي دايره، شوف ها هي الطبيعه قهرتنا الصراحه. تنقولوا الناس ديالنا راح ضاربين معاكم تماره والله العظيم. والله الا شايف الدنيا تماره. كي دايره، سير اخويا. هادي راه عرفتي فين غادا؟ جاي انا مالي شي من داك الجبل راد ثاني طالع على رجليا والله العظيم ما تماره. تخافش. كنقولوا للناس المشاهدين، كنقولوا للدراري المربيين اللي كيربيو الفراخ ولا كيصيدوا الفراخ، الا مشاو بقى يجيبوا واحد الكميه قليله ديال الطيور باش تبقى في الطبيعه كما حنا نديرو القانون ديالنا لراسنا، فهمتيني؟ نديرو القانون ديالنا راسنا ونحاولوا نخليوها في الطبيعه ونديرو لها الثمن، بلاص ما تبقى تباع بجوج ريال ولا طير سعيد تبيع الفرخ بحال الطير سعيد تبيع الفرخ بشحال كاع نديرو 100 درهم وصي 4000 وخرج جيب عا جوج وبيعهم بركه، فهمتيني؟ ايوا هادشي غنقول لكم، وهذا هو الميساج اللي بغيت نوصل للدراري من هنايا. بالنسبه للدراري الصياده، الا كنتي غتمشي تاخذ تجيب 10 الفراخ وتبيعهم 100 درهم، جيب جوج وبيعهم ب 4000 ريال وحيد فلوسك وحيد المصاريف ديالك ودي ما تصرف لوليداتك وخلي الفراخ في الطبيعه. وشكرا، الى اللقاء.